Te propose maintenant, encore une fois, si pour ton plaisir et pour le plaisir de ta maman et des téléspectateurs, un autre extrait de Damzien. مزيان. On y va, on y va. الحمد لله. نزيد لك كاديشو. خلاص شبات. الحمد لله يا ربي. صح عليك يا باب. اللهم اجعلها نعمة دائمة يا رب. امين يا رب العالمين. بابا مزيان، عجبك العشاء؟ اليوم موليكا اللي طيبت هذا البركوكس. هايل هايل، مليح كان هكذا كي نروحوا لفرنسا انت طيبي. واش راكي تغيبري يا العجوزة؟ ها قولي واش في كاين في قلبك وخلاص. وليت ما كاش في هاد الدار، البارح طاووس واليوم مونيكا. واش درت لك انا تاني ما فاروجه كي درتي عليا؟ Merci maman Farouja, oui, je te rajoute. واش حبت عندي هاد الشادية الفارة تاع فرنسا؟ Qu'est-ce qu'elle a dit là؟ Toba, c'est quoi؟ C'est un oiseau. Merci maman Farouja. انت معروفة.